بسم الله. بسم الله. الله أكبر. الله أكبر. ولله الحمد. ولله الحمد. اللهم صل على سيدنا سيدنا ونبينا ونبينا وشفيعنا وشفيعنا وحبيبنا وحبيبنا وطبيبنا وطبيبنا وقائدنا وقائدنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم إن لك علي حقوقا كثيرة فيما بيني وبينك وحقوقا كثيرة فيما بيني وبين خلقك. اللهم ما كان لك منها فاغفر لي وما كان لخلقك فتحمله عني وأغنني بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عمن سواك يا واسع المغفرة. اللهم إن بيتك عظيم ووجهك كريم وأنت يا الله حليم كريم عظيم تحب العفو فاعف عني يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا أرحم الراحمين.